poste. Qui va nous les types de partage. Bien sûr, les partages, ça sert pour accéder à des données à un endroit, le réseau local, bien sûr. Pour ne pas se déplacer, donc on a les données. Un partage. Donc, il y a un partage qui est un partage en lecture. Bien. On partage en lecture seul. Mais on ne peut pas modifier. On partage en lecture et écriture. On peut partager et modifier. Qu'un partage caché ou discret. Un partage caché. Qu'un partage avec mot de passe. Merci qu'un partage des imprimantes. Un partage d'imprimantes réseau. réseau. Donc, à deux mois, les étapes là, je ne vais pas aujourd'hui. Partage en lecture, partage en lecture, partage discret et partage avec mot de passe. Donc, vous vérifiez que vous avez le réseau, bien sûr, démarrez le poste directement. On a l'instant fait. Les partages, c'est un préparatif اللي هما عندكم في لافاي ديالكم هما هذوك الولاية الفيريفيكاسيون ديال الولاية اكتيفي لا ديكوفيرت دو ريزو دونك خصنا موديفي لي بارامتر ريزو يكون عندنا اكتيفي لا ديكوفيرت خصنا نكوشيو اكتيفي لا ديكوفيرت دو ريزو باش يبقاو يطلعوا لنا لي بوست في الريزو باش نفيزيواليزيو لي زوطر اورديناتور دو ريزو اكتيفي لو بارطاج باش نقدروا نبداو لو بارطاج ونأكسيديو ليه دونك اكتيفي دونك هادو لي بارامتر دوات اتر موديفي دو لا مانيير سويفونت activer le partage du fichier et imprimante. Là, désactiver le partage des dossiers publics. علاش هاد لي دوسي بيبليك باش ما يدخلش شي واحد سو انترنت ياكسيد ا نو دوني دونك حنا نخدموها في لو ريزو لوكال الا بارطاجيت مع لي دوسي بيبليك مع ليكستيريور غادي واحد من الانترنت يقدر ياكسيدي دونك هذه يفو لا ديزاكتيف دونك هنا ديزاكتيف والاخرى اكتيفي دونك هنا نديرو activer le partage protégé par mot de passe غادي نبداو من هاد الاخرى هادي باش ناكتيفي لو بارطاج بروتيجي بار مو دو باس خصنا نكريو واحد كونت يوتيليزاتور عنده ان مو دو باس دونك كومون كريي ان كونت يوتيليزاتور افيك مود Donc il y a deux méthodes. Il y a une méthode de panneau de configuration ou une méthode de gérer poste de travail. Donc on a la méthode, la meilleure méthode il y a gérer. Il y a un poste de travail. Donc on a ordinateur. Donc créer un compte utilisateur. Avec mot de passe. علاش كنديرو الكونت يوتيليزاتور avec mot de passe باش اللي بغى يدخل ياكسيدي لي دوسي خصو يكون عنده
mot de passe, donc c'est le login et le mot de passe, le nom d'utilisateur et le mot de passe. Donc il y a deux méthodes, il y a panneau de configuration, donc dire créer un compte utilisateur, ou il y a ordinateur, on va dire ordinateur, clic droit, gérer. On va dire utilisateur. Utilisateur et administrateur. On va deux. وحدة. هنا غادي نكريو un nouveau utilisateur. Cliquez sur le vide هنا يدخل بعد l'utilisateur. Deux fois. Cliquez sur le vide, cliquez sur le vide, cliquez droit. Nouvel utilisateur. النظام ديالكم دابا والموظف الموديل تعطيوه له نو مود باس كونفيرميو لو مود باس كونفيرميو لو مود nom d'utilisateur نديرو لون ديالكم بحال يوسف حميد اكسيتيرا ياك مود باس 1 2 3 4 1 2 3 4 حاولوا ديروا مود باس غير سامح لا ماشي هادشي ديكوشي l'utilisateur doit changer نحيدوها حيدها doit changer le mot de passe. هذه décoché. هذه décoché. الثالثة هي le mot de passe n'expire jamais. Je sais pas le mot de passe valable. Le mot de passe n'expire jamais. دابا هذيك l'utilisateur doit هذيك نكونسيو عليها. أنا غادي نشرح لكم علاش كيديروا هذه وعلاش كيديروا هذه، إمتى يديروا دي وإمتى يديروا دي. باش نعرفوا علاش كاينة هذه وكاينة هذه، ياك. كاين لو مود باس نكسبيغ جامي نديكوشيوه. ولكن خصنا نعرفوا عاودا إمتى نكوشيو ديك ليوتيليزاتور دوا شونجي لو مود باس. هذه كيديرها لادمينستراتور باش ما يعرفش هو المود باس ديالو. هذا كيديروا في البنكة. في البنكة اش كيديروا؟ كيعطيوك المود باس وكيقول لك انت تشونجي، انت تمشي من الباب تدخل وتشونجي لو مود باس باش انت الوحيد اللي يبقى يعرف المود باس ديال الكارت يجي ديال الكارت يجي. دونك كيخرج النهار الاول ما كيبقاش يتبدل. لا يتبدل هما كيقولوها لك. لا ما عمرهم قالوها لي انا. ما قالوا لك وتا ديك الورقه اللي كيصيفطوا معاها الكارت ديشي لا بروميير فوا ما عمرهم قالوها. كيقولوها لك فيربالمون ما كيكتبوهاش. واخا بلا ما يقولوها كاين هاد البوسيبيليتي في الكيشي اوتوماتيك. كاينه تبدل الكود ديالك. تبدل الكود ديالك شونجي لو مود باس. كاينه لا بوسيبيليتي دو شونجي لو مود باس هي هادي. اليوتيليزاتور دوا شونجي لو مود باس يعني لا بروشين سي ملي غادي تفتح ملي غادي يطلب لك المود باس غدير اللي عطاوك هما باش تحل باش يتحل. اون فوا كيتحل غادي تشونجي غادي يطلب هو منك لحقاش مكورشي هذا وغادي يطلب منك يقول لك اونطري لو نوفو مود باس يعني غادي تبدلو وغادي تدخلها نوفو مود باس. هذه هي اللي كيكوشي. دونك الا كانت مكوشيه هذه غادي اول سيسيون تدخلها غادي يطلب منك تشونجي. حنا ما بغيناش نشونجي بغينا لو مود باس نكسبيغ جامي. هذه الا بغيت تعطيه المود باس وما يشونجيهش ما يبقاش يشونجي فيه هي هذه. فهمت؟ دونك ها حنا نديرو هذه باش ما نبقاش عندنا مشاكل ديال المود باس. شاك فوا اون لو شونج
دونك حنا بغينا نديرو ان سول مود باس سون لو شونجي. نكسبير جامي. اكسبير جامي. اوكي. هو ما عندناش لي زيسباس لا ذلك. لو واخا انا سميتي ال يوسفي مثلا، ال يوسفي ال يوسفي ما نديرهاش بالاسباس، ندير ال وندير هنا تيري ديال لويس ال يوسفي. كيقبلش. ماشي ما كيقبلش، يقبل في لا ريشيرش. انا ملي نكون نقلب على ان يوتيليزاتور ولا نقلب على ان اورديناتور في الريزو، غادي خذوها قاعده في الريزو، il faut éviter les espaces. ما نديرش اسباس في المود باس، سيرتو في المود باس. ما نديرش اسباس في لو نون ديوتيليزاتور، ما نديرش مود باس في لو نون دو دومين، ما نديرش اسباس في لو نون دادمينستراتور، ما نديرش اسباس في لو جروب. الاسباس نعوضو بان تيغي ديال لو. علاش؟ واخا يقبلو، ولكن في لا ريشيرش هو كيوصل لاسباس كيحبس، ما كيشيرشيش اودلا دو لاسباس. دابا كاع اللي عندهم ال غادي يجبدهم لك. واخا انت سبيسيفيك قلت له ال يوسفي، جبد ليه ال يوسفي بوحدو، وسيبوزون كاين ان سونتين فيهم ال حسين ال كذا ال كذا، هو غادي يجبد لك لان ما كيقراش ابري لاسباس. دونك ايفيتي لاسباس لي نو ديوتيليزاتور. نفس كي كدير ادروات ماشي فوق هذاك، لا ماشي هو هذا. ديرو كليكيو في لاسباس في لو فيد، يا اما تكليكي على اليوتيليزاتور تدخل لك نوفيل يوتيليزاتور، ولا تكليكي في خويا يخرج لك نوفيل يوتيليزاتور. ولكن ما تكليكيش على هذا الا كليكيت عليه غادي تشونجي له لي بروبريتي ديالو. هو اللي دوينا عليه. دابا غادي تكليكي في الخوا ودير نوت يوتيليزاتور، دير لو نون ديالك تما والمود باس 1 2 3 4 صافي. بحال هذا مزيان صافي. 1 2 3 4 1 2 3 4 وديكوشي هادي وكوشي لو مود باس نيكسبير جام صافي. كليي صافي فيرمي بدا فيرمي. فوالا دونك هو هذاك يوسف الكترونيك صافي مزيان. صافي دابا دابا اش غادي نديرو؟ غادي نفتحو ان سيسيون بهاد لو كونت لي كرييتو افيك مود باس. اش بغينا نديرو لو بارطاج افيك مود باس صافي. بغينا ناكسيديو لان بارطاج افيك مود باس، خصو يطلب لنا المود باس. صافي دابا هاد ما بغيناش ندخلو بدا مود باس. علاش كيعطيوكم جوج ملي كتبغي تكونفيكيري شي حاجه كيدير لك ابليكي و اوكي. ابليكي ما كتسدش لا فينيتر، جو بو موديفي بلا ما تسد. ملي كدير اوكي صافي مشات لا فينيتر. فهمت؟ ملي كتكونفيكيري داكشي كتمشي للفينيتر، دونك ما عنديش لا بوسيبيليتي دو ريفينير اون اريير. ملي كدير ابليكي تي بو شونجي كيلكو شوز. فوالا دونك غادي نحلو ان سيسيون. كومون اوفريغ ان سيسيون؟ نديرو شونجي دوتيليزاتور. غادي تمشيو ديماغي غير ديماغي من بحال غادي تطفي لورديناتور وغادي تمشيو لهنا الفلاش تاع اريتي ودير شونجي دوتيليزاتور. دابا غادي تدخلوا باليوتيليزاتور اللي كريتوه نتوما، غتدخل بسميتك كتلقاها تما، غدير المود باس. دابا غادي تدخلوا ان سيسيون بروتيجي بار مود باس. لا ماشي هو اللي كتبها كاين نكتبها كاين اللي كتب. لا بلا ما خليها خاويه جميله فيهم جامع ولا اوكي صافي فعلا. لحقاش هو داير لك تبدلوا المعلومات. لا غادي تصالحوا في لي ميم نون. فوالا هو هذا صافي. هذا غادي تسدو، غادي تجي تحل سيسيون بهذا الاخر هنا شونجي دوتيليزاتور. غادي يخرج لك ديك السميه هنايا. هو غتدخل بيه غادي يطلب لك المود باس. دخل دابا لاحظتوا عطيكم بيرو جديد وكلشي. دونك غادي نبداو التي بي ديالنا من الكرياسيون ديال ان دوسي. كيستيون 1 فيه عندنا شنو هو؟ عندكم هذا هو. عطيكم هاد البوليكو
عطيتكم شنو التيتر ديالو السي رودي؟ واش عطيتكم هاد البوليكوب ولا اش كاين التيتر فيه؟ لا شنو ما تشوفش هنا شوف هنا عطاك شنو هادي التيتر كنشونجيهم انا هادي كل مره كندير تيتر لا عندنا السي عوسي شنو هو العنوان ديال غادي تكريو ان يوتيليزاتور كريتو انا فتحتو لا سيسيون وي تكريو ان دوسي لو بولوسي ندير شنو هو؟ نوفو دوسي في مي دوكيمون ندير كدا هنا نقضي بيها دوسي في مي دوكيمون كيتبعوا معايا هنا كيفاش كنبارطاجيو غادي نبارطاجيو افيك تو الموند يعني اي يوتيليزاتور غادي يدخل ولكن ا كونديسيون يدخل بالمود باس اللي غادي نعطيوه تو لي يوتيليزاتور غادي يكلمني يدخلوا اللي كنقول انا تو الموند غادي نبارطاجي مع تو الموند وهاد تو الموند هادو كونسيرن كاع لي ابارتيان او ريزو ولكن ا كونديسيون يكونوا عارفين المود باس ديالهم باش يدخلوا دونك غادي نكريي في un dossier غادي نابليوه دوك 1 ياك مي دوكيمون وكوبيو فيه دي فيشي كليك داروا عليه كليك داروا بروبريتي لا خليكم نسكريكيو برا ما نديروش بارطاجي نديرو بروبريتي ماشي بارطاج بروبريتي في بروبريتي عندي بارطاج وهاد بارطاج مقسومة على جوج فيها بارطاجي فيها بارطاج افونسي